Salam everybody. Salam dikhum kemet anikhum. Kemet anikhum. Welcome back to Harry Love. Welcome to the Shahi. No coffee guys. Zalbi bog تدولدلا. نشتي تتسلي إلى تنسل زلا بنا يبزح نزل له سلزي شاهي حزلكم يتأزل له لما عانتي مالتي تحديكم كم يوعدكم كل بس تدي نافقكم نايز حانت معلت زي ما تأخم سيت نفق أبي لكم نفق أبي لكم حواتي معاري هي رحبتهم حانت بروجرام دخ أدميرا حانت بروجرام جميراس لك هيدا عمان حواتي معاري بيز خوين الله متشم نزا نفسنا من تايخ مغلان دعبك نافتي حجها حدش مدبي يوتيزر لخنا نفسي سلازي بيز خوين الله حواتي معاري هري نفسي تتوى إداية بلان حواتي نافتي أطبلق مبالك فوتو معاتي بفلاي بزعبا السراحة مالتي سلازي anyway قل شاهي حزنا متنان لنا شاهي مقط أمي القرص لازلو زعد خات أمي شاهي كان زي أجبر رابيلكا أمام جبر رابيلكا كل جزء بنا زي مثل حواتي معاري كان زي أتري وازلهم أمام جبر رابيله لمن جبر رابيله سريحية سلام لكم كه أمبارلو معتي متأزر لكم تايو نزي مني هم تبوا أولس ديو جلز بحال زي أشي ولا ديا أكون بايزا ويجن تبوك أشي لكم حواتي معاري تبوك دس لك أشي anyway قلت أي من اللي مثلني بقدامي أي ملص كله زي ما ملسيه مخنيات كم تتفلتني كال نجاري عادي تنسل زنبرة إمبر نسيت راح نسخات راح يكون كان مليس قال لي حبيبي إذا دي فيديو نعاق لما عاد السرعة زلخ مالتي in general نتم زملسكم بلاي كلهم مالتي تذكرتكم أفتح حلفت فيديو thank you لي يومين نتم زملس لي اتوسانا خا نعيم ملكت مالتي إلى دمدمية مالتي وقدامي تذكروا تخونكم مالتي أما جرش هذا دمدمكو خا أنا زوسنو بعلي زأمنو اللي زوسن مالتي سب منتاي كيدو نمنتاي أمينو زي كوني نعاي كم هرمون متن كم سب متن أملاخ نعاي سلز فترني زوات أني كوسن كا ناتي حلافنتي مالتي كوسن تخوين أنا إلومو زي كوني لي وي نايندا بوي زي كوني امنت نايجل سلزي زخوني أنا بقولك أي كم هرمون أمينة خوص ناس دسلنا مالتي سلزية بقدامي تذكروا عند حركينكم يغني الليلة يومي كاو حالفو I don't know تاي كم زبل I don't know إلو أفتناتو فيديو حيجي بس عوايزي سرحة نيشتي كيري لاتنيا مالتي نمن تاي كيري لن إلو نخاء تعنا زي بالحطو إلو مالتي واي تعنا زي بالحطو تبلسي بخمي تعنا زي بالحطو انتايو أفتناتكم هايمانت أب أرثوذكس لومد سلزخون زي كونه سبنا بزعوا هايمانت أبيلو حات لومد سلزي كونه من البات نعخات عنا زي اللي خوني حكي أنا جن نورمال كفلت إلي بصوري لبي حاتي تمالتي تعنا لوديو أي بلون أي تفردي الوي قال أملاخ أي تفردي الوي أي تفرد حاوي بتعنا ديخم إلي بمنتاي ديخم إلي نعيز ملكت مالتي نسخة اتخطبو زلك حساب كيف كان لها أنا يقني الليلة ولا حانت حما أي تزارب كل مالتي جن اتزو سنو نعيز ملكت نمنتاي ولا أب أمن زي أمن نعيز ملكت حكي زي ترد أني نمحتاج كأننا زي بلو حتو قبلني أي كألني أنا كم نورمال سب فولت ألني سلزي لذا أمن كله نخفولت أخا حاتي تبولت سلزي أفتح مجمرة فيديو خازي ملسكا لي تصبق ملسكا كتبقى دحرجن أبالا شيخة يا حبيبتي كأننا زي بلو حتو حاتيتا إلكا تزاريف كامالتي إزي نوري كومي بحالني أنا خا كأمن نعيز ملكت أمن تايا أمن مالتي نسخاس لازم لسكالي بو بقى ترديني له زأمن له مخنيات يلن حبيبي in general هاي ما نتسبال أب مصحف قدس يلن كلمة حجي أفتح مصحف كأفتح نسخان إتهم قالوا زملسوا لين نجيركم نيخم كندي تزاريكم نيخم مالتين قدامي زبالكم تايو أتي كل زل عالكو حتتات تي حد زملسلي قال أي ماني شو أي فلتني مساي استسامع احترلو مالتي حجنا أبنت بقدامي نعايز مساسل سبونا الليو سلزولكو تحطتاتي نعاي ترحون أيكونن بوزحات سبات كم زناتي حطر لو ميله مبر نسخاقن أوي خايو مالتي
ንስኻግን ጠዊኻዮ ትብል ከምዝናተይውን ሰባት ሕተለዎም ኢላስ يخور آخر عوا قال ما لقال كإلتاس تزربا طواوي أنا خمس زربا متقواي قال أيفلتني حبيبي أنا تقلال لخمس عينت متقواي دو ملو وايدو أيفلتني أنا straight forward دي مالتي تقبلو زلني إيزو زاربو تقواوي خا لواوي خا زبهال تقرينيا أيفلتني أنا والحانتي كزاربو زلني أبو أمري زلو أبو لبي زلو straight فيت نفيت إيزو زارب مالتي ملو واي أيفلتني بزعوايك فلت أزلكا بحري مالتي كم تزخون نيرو ملو وايز فلت جرحي شرحي قال إذا تزفلت نيرة أنا كم جمري أون أي محاطة تكون نيرة بزعوا هاي مالت which is مبزحتي إسب فريح وصل لازم فريح يسأمبركو أنا جن أنا إزجابي هيركم جري فتير نمالج كزاربي وزلك زربا يزارب زخ أخا من تايو أملاخنا عيكم جري وسلز فترني مالج سلازية جرحي فلت شرحي فلت قالي فلت أو أمري زلو قبل بيزلو شعي زارو نمن بزيجة تسمالج سلازي أنا بتنتصه لبي أو أملاك قبل بي أميت وزلو حتى إنه كم نورمال حياتي تمالج أنا أرتدكس كمزيلو أي ناشخون قالي ناشخون بنورمال respectful زخانة ما نري حياتي تكمالج أوكي أمين حياتي تنقول هزبنا عقد راح يكون مالج نسهم كم رحت هايمانة متن التحفتات قبلوا ويزلكم تقبلكم كأب جبوت ملسون تحت فلتوهم مالج which is مجمرة كم تمجمرة زبل كيا مالج حج الدحير كاز زارب كايو زربا بزعبايكن بتعمي نيجاتيف زخانة من الاختيارات محل الفنير كافت فيديوها مالج حدا إلكا بزي أملاخ زنبر سبيل لنيلكا بزي هايمانة زنبر سبيل لنيلكا مني لك حبيبي نحناكو أنا زأمنو نسخة زبل كايو حدا قش زبلو حدا باستر زبلو زي كونه زأمن أفتا مصحف قدس انتي تتصحيف الله زأمن مصحف قدس كا كليريو مصحف قدس زتصحفو كن لواويو أين خلنينا إزغابي هير مصحف قدس اتيوم قدسانا بوتات نمصحف قدس كتصحفو خلو بستلواوي ملكع أيكونن غيرم تصحيفهم بنورمال قانقا بتغرينيا تصحيفلو بإبرايس نير ناف تغرينيا أبيلوم ناف إنجلش أبيلوم بخل أبيلوم حاجة نتسب كردو زلو نجاريوم إذن زارب بتمسحف قدس مالج حجي نسخهم جن كم تخلاتكم جن كم تمبزحتكم جن زمرلسكم اللي تعمل سنتينيرا كم زنيرو حجي بعلهم استلواوي وخم زنيرو يخمس بعلهم تلواويو أما مصحف قدس جن هاي ما نتبهال يلن إيسوس كريستوس نأرتدكس أمانو كاثوليك أمانو أنت أمانو جلز بلي إذا هايمانوت نسبات كنترول كجبريلهم زمسرتو هايمانوتي إذا خانتايو كم زلك كنترولين مالتي نسب حجي إتمبزحتي سب أب هايمانوت زلو كابا فلتو كاب بقى بعلو فليت إذا سعوان تهايمانت بقى نايب بوي نايب بحاجوي لمبزحتي إذا سعو هايمانتي إذا بزح مالتي إذا خبخة ما فليت كتير منها 99% ناتي حتى زنبرة كل سب نبقى حتتي نقل حتتي الزبل حتى ينيرو مالتي سلازي بخمس ملكع فليت أتسب والحانت خمسة فليت مبزحتي سب كل يكون مبزحتي سب مالتي تقلال لون مصحف قدس زين ببزح سبالو جنك امنتو جن بقى أرثوذكسي ديجيبل انتهى أرثوذكس جن أيفلتن كم انتهى متى أرثوذكس أيفلتن كم أون أب انت مالتي أب انت أون كم اتي كنترولي نسب كنترول كجبر دائم زدليم بر اتحاكي أي نبروانيوم بفتس انت أمر انتهى دا judgment قلمله مالتي سلازي نسب أو خوينهم judgment كباركن قدامات يوم مالتي إزغاب يركن تايلو أو عين خازلو جندي زير أخاسيلو أو عين حاو خازلو قفل أيتر أيلوي سلازي كل جيزي نايز جابير سبات كنكون ندحر تباهيلنا ونايز جابير سبات ندحر كنبلا خوينا لنفسنا مجمرة تاي تحتنا خهلونا كخلالو مالتي عفتين نسب نزارو بديو عفتين قبل عن السبات زلنا الرأي ديو بتعمي تحتنا خهلونا علو مخنياتو أب مصحف قدس يسوس كريستوس كندي جيزي أرد إناي تيوم كلتا أبتا خرسيان زنبورو أنا شموم أيفلتهم نأيرسو أي بلومني جن كاب زنبوكو إذا بلاكم زلهو نأبنت بلاكم إزي بقى تعبيت أب بيت مقدس كم زي سرح نبركم تعبيت بقى أنا اتصادق بقى زدا أب عندكم مبال أي سرحني أب كريستنا مالتي إتناي بحد إيه كريستيان زخون السب تحتي زبل مالتي أنا حد أتنيا إذا زبل مبر أنا بك أنسونا بتغرسيان سنبت سلستملالسة صادق قبلو I respect you
ቀሺ ምዃንካ ቤተክርስትያን ምዃንካ ኢን ጀነራል እቲኦም ናይ ቤተክርስትያን ኣገልገልቲ ጴንጤ ይኹኑ ዋላ ኦርቶዶክስ ኩኑ ገለ ክብሪ ኣለኒ ንዓኹም ማለት እዩ ግን ሓንቲ ነገር ክብለኩም ደልየ ዘለኹ ግን ንስኹም ኣብ ቤተክርስትያን ስለ ዘለኹም ሓደ ሰብ ኣብ ቤተክርስትያን ስለ ዝተመላለሰ ጻድቕ ከብሎ ኣይክእልን እዩ ማለት እዩ ጻድቕ ከብለካ ዝኽእል ኣብ ውሽጥኻ እዩ ማለት እዩ እግዚኣብሄር ኢሉ ቆይ ናተይ ቤት መቕደስ ኢልዎ ኣብ ልቢ እዩ ናይ እግዚኣብሄር ቤት መቕደስ ኣብ ልቢ እያ ማለት እዩ ኣነ ከዓ እታ ዝበልካያ ዘረባ ሕጂ ናብኣ ክመፀካ እንታይ ኢልካ ኣፍታ ዳሕረወይቲ ቪድዮካ እንታይ ኢልካ ሃይማኖት ዘይብልካ ክኸውን ኣይክእልን ኢልካ ኣነ ኣብቲ ነብር ናብ ጴንጤ ከይድ ናብ ኦርቶዶክስ ኣይከይድ ካቶሊክ ኣይከይድ ገለ ይኮንኩን ኣይከይድ ኢለ ድምዲመያ ምሽፍታ ናተይ ቪድዮ ሕጂ ንስኻ ግብረ መልሲ ዝሃብካ ኣለካ በቂ ሓደ ሰብ ግድን ሃይማኖት ክሕዝ ኣለዎ ዝብል ዘረባ ተዛሪብካ ማለት እዩ ከምኡ ይኮንን ሃይማኖት ንምንታይ ካብ መጀመርያ ሃይማኖት ተፈጢሩ ንሰብ ኮንትሮል ክገብሩ እዮም ሃይማኖት ፈጢሮም እምበር ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ ሃይማኖት ዝበሃል ብፍፅም የለን ግን ንዕኦም ክጥዕሞም መታን ግን እንታይ ገይሮም ኣብታ ቀዳመይቲ ክሳይካ እውን ኢልካ ኢኻ መታን ንዕኦም ክጥዕሞም ኢሎም ግን መታን ንትሰብ ኮንትሮል መታን ክሕዝዎ ኮንትሮል ክገብርዎ ኢሎም ግን እንታይ ገይሮም ሃይማኖት ፈጢሮም ማለት እዚ ተሓቂ ኣሕዋተይ ማዓረ ኣይትፅሉእኒ እዚ ግን ተሓቂ ማለት እዩ ምክንያቱ ብምንም ተኣምር ሃይማኖት ኦርቶዶክስ ክርስቲያን ገለ ክርስቲያን ተዘይኮይኑ ሃይማኖት ዝበሃል ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ የለን እዋዊኹም ለዋዊኹም ኣባባቢልኩም ሓባቢልኩም ገለ ግን ንሰብ ነተሰብ ክትእምንዎ ትደልዩ ማለት እዩ መፅሓፍ ቅዱስ ክነግረኩም ዝላዋዊ ኣይኮነን መፅሓፍ ቅዱስ ትኽ ብትኽ ይበቃ ሕጂ ንኣብነት ኣይትስረቕ እንድሕር ኮይና መፅሓፍ ቅዱስ ኣይትስረቕ እያ በቃ ብዛዕባ እቲ ናይ መስተ ገልካ ክዛረበኩም ማለት እዩ ንስኹም ሕጂ መብዛሕትኹም ዝመለስኩምለይ ሕቶ እንታይ ነይሩ መስተ ሓጢያት እዩ ኢለ ማለት እዩ ንስኹም ከዓ መስተ ሓጢያት ኣይኮነን ግን ከምስካር ሓጢያት ኢልኩም ኦኬ ፅቡቅ ግን ተሰቲኻ ተሰክር ትሰክር ሓቀይ መስተ ሓጢያት ክበሃል ከሎኮ ስኽራን ስለ ዘይበለ ሕጂ ንኣብነት መስተ ኣሚን ስኽራን ሓጢያት እንድሕር ኢልናኮ መስተ እንድሕር ንሰቲ ኣለና ከም ንሰክር ፍሉጥ እዩ ሓቀይ ዶ ንስኹም ኣይትስከሩ ሕራይ ንስኹም ክንደይ ዝሰኽሩ ኣቕሽቲ እንደ ዝፈልጥ ክንደይ ዝሰኽሩ ኣቕሽቲ ዝፈልጥ ኣነ ማለት እዩ ክንደይ ሰኺሮም ዘይዝሩብ ዝዛረቡ ኣቕሽቲ እንደ ዝፈልጥ ግን ድሓን ከምቲ ዝበልኩሞ ብዛዕባ ሓደ ቀሺ ብሰንኪ ሓደ ቀሺ ንኩሉ ኣይንልኩሞ እና ልክዕ ከምቲ ዝበልኩሞ ኣብዚኣ ማለት እዩ ፅቡቅ ግን ምስካር ሓጢያት ምዃኑ እንድሕር ፈሊጥና ሰኺርካ ከዓ ሓጢያት ከም ንገብር እንድሕር ፈሊጥና ንምንታይ ትሰቲኻ መጀመርያ ሓቀ ገንዳ በሉኻስ ንምንታይ ትጋገ ኢሎም ሓቀይ መስተ ናብኡ ከም ዝወስደካ መስተ ምስተኻ ከም ትሰክር ፍሉጥ እዩ ሰኺርካ ከዓ ሓጢያት ከም ትገብር ፍሉጥ እዩ ሓቀይ ንምንታይ ከምኡ እንድሕር ኣስካላ መጠቕላላ እቲ ሱሩሲ ናብ ሕማቅ ዘብፅሐኩም እንድሕር ኮይንስ ንምንታይ ትሰትዩ ሓቀይ ዶ እወ ከም አንድያ ከምቲ ንስኹም ለዋዊኹም ንመፅሓፍ ቅዱስ ትለዋዊዎ ዘለኹም ኣነ ከዓ ናተይ መገዲ ኣለኒ ማለት እዩ ሓንቲ እዚኣ ሓቀይ መስተ ሓጢያት ኣይኮነን ኦኬ መስተ ሓጢያት ኣይኮነን ኢልኩም ኦኬ መስተ ሓጢያት ኣይኮነን ስኽራን ግን ሓጢያት ከም ምዃኑ ኩላትና ንሰማምዕ ኣለና ሰቲኻ ከም ትሰክር ግን ትፈልጢኹም ስለዚ ንምንታይ ዘይተቋርፅዎ ናተይ ዘረባ ማለት እዩ ኦኬ እቲኣ ብዛዕባ መላእኽቲ ከዓ መላእኽቲ ኣይተምልኹ ዝብል ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ ኣሎ ጠቕላላ ኢየሱስ ክርስቶስ ኣምላኽ ባዕሉ እንታይ ይብል ኣነ ቀና ኣምላኽ እሞኸ ንመላእኽቲ ኮነ ጣዖት ኣይተምልኹ ይብል ኣብ ኦርቶዶክስ ግን እንታይ ይብል ኣሎ ስእሊ ኖርማል ሓደ ኣርቲስት ዝሰኣሎ ስእሊ ትሰግዱሉ ኣሕዋተይ ማዕረ ሓቀይ እቶም ስእሊ ሕጂ ጣዖት እዮም ማለት እዩ ስእሊ ምስሊ ኣይተምልኹ እዩ ዝብል ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ ክሊር ኣሎ ማለት እዩ ስእሊ ኮነ ጣዖት ኮነ ኣይተምልኹ ገለ እዩ ዝብል ንስኹም ግን ሓደ ኣርቲስት ስለ ዘበሎ ሓደ ፊልም ተዋሳኣይ ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ ፊልም ዝሰርሐ ኣብ ሙቪ ስለ ዘሎ ንዕኡ ትሰግዱሉ ንሱ ይኮነን ግን ኢየሱስ ክርስቶስ ኣፀባቢቕኩም በቃ እዚ ኢየሱስ ክርስቶስ ወይ እዚኣ ማርያም ኢልኩም ኣፀባቢቕኩም ስእሊ ንዕኡ ትሰግዱሉ ኣሕዋተይ ማዕረ ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ እንታይ ይብለና ቃል ኣምላኽ ሓቀይ ኢየሱስ ክርስቶስ ምስሉ እንታይ ነበረ ይብለና ዘፀባርቕ ኣይኮነን ነበረ ይብለና ሓቀይ ኢየሱስ ክርስቶስ ክንሪኦ ከለና ዘፀባርቕ ኣይኮነን ንስኹም ግን ኣንፀባሪቖም ኣቢሎም ኣርቲስት ኢሎም ይሰግዱሉ ሓቀይ ዶ እዚ ጌጋይ እዚ ምስጋድ ከዓ ጌጋይ እንድሕር ሰጊድኩምሉ ከዓ ሕጂ ንኣብነት ንማርያም ኣይንሰግደላን ኢልኩም ንመላእኽቲ ኣይንሰግደላን ኢልኩም ትሰግድሎም እምበር ፅቡቅ ጌርኩም ትሰግድሎም ትድፍኡሎም እምበር ሓቀይ ዶ ምስጋድ ከመይ ድዩ ንኽብሪ ኣይና ኢልክን ከመይ ክብረት ከመይ ምስጋድ ከመይ ሓቀይ ተሰግድሎም ኣፀቢቕኩም ትሰግድሎም እምበር ሓደ ናይ ማርያም ዝበሃል ቤተክርስትያን ኣሎ ናይ ቤኖም ናይ ሚካኤል ዝበሃል ቤተክርስትያን ኣሎ ማጨሎታት ኣሎ ገለ እዚኦም
እዚኦም ብልሓቶም ዘይተፈለጡ ኣምና ኣረጋው ዶ ጨርቆ ዝብል በፀበላት ገለመለ እዚ ካበይ መፅዩ ጠቕላላ ካበይ መፅዩ let's be honest guys أنا حجي disrespect يكون زجبر زلخو أنا كحاتو زلني بقدامي deep down أي حاتتكم مخنياتو نيشتي سلاز سجا أخو مالت حجي جن after deep down قد بوزح حتى يزلني أنا مالتي بوزح حتى بقدامي ببل عليه حاتتكم مالتي سلازي اندحر نافتي ديب داون اندحر كن اتخوينا اتحرتو تاعتي كله بقى زلن اندحر كن حاتت كوينا ما عليها زي بالحتى يزلن اما صحاف قدس زي لما سلازي سبك حتىكم كله ابو انعلب حتىكم كفلت كله ازغابير انتاي لمص يسوع كريستوس انتاي كيدو نزا عالمها زروامو بسمي انتاي أتمو بشمي كأ نخلو سب نقاريلهم سلازي نسخهم انتاي سرحهم نسخهم كون نعاي كتفلتن بزعم مزحف قدس سرحهم مالت اندحر نحنا نسخهم ناي بتخرسان مراحت اندحر كينكم نبا نعاي نخما يزبل حتى زلو سبن نختفلتو ازي تايقبركم مزحف قدس ينقركم بعد يسوع كريستوس ينقركم كيدو بشمي انتاي اندات موكم دك مزامور تايقبروهم يبل مزحف قدس مالتي سلازي أنا خم إلى سلازي حاتتكو جن كتناشوني جمير كمالتي بفلاين الصغا مالتي سلازي أفتزبل كايا تاب دحروي تزبل كايا فيديو جيجاي مالتي تقلالا جيجاي كم يبحلني عنا زي بقول حتى لو قال ملا إزي أشمريو ناي أملاخ ناي الأملاخ زفلت وين أملاخ الصعب سبكا أنا ناي أملاخ قبل تقوين تحت قبل الله مالتي أوكي نسحب لك عايز دل مالتي تخالق زعوات أملاكا تسجدوا لهم يخم تخبروا متحكم تسجدوا لهم هم تصبقيكم تسجدوا لهم مالتي مس حجي مخبار كالي مسجار كالي مالتي مسخاهم تزبل كاني مسجار كالي نخبروا النمبر أين تسجدوا لهم تسجدوا لهم بر مسجار كميدي خمزي محارن أملا من تايز أملا ماريامي محارن لكم كمزيلكم تدفيكم تسجدوا لهم نتأمن تسالموا ويخم كمزيلكم إمن حجي أوتي مالت نمن تاين إمن تسالموا حكي إمن كود أوتي يسوع كريستوس كأن تايلو نتأوت أيتم له أنا كأن أملاخي مه بزعواي ها كود تخونه نخال أمالختي أيتم له أمالخت مالك بعال ميكائيل بعال جبريل زيهم كلهم مالك أوكي حراي أخبروا مخنياتو أدينا قدس دينجل مريم أبو قويتنا يسوع كر أد قويتنا يسوع كريستوس نخبر أنا أفكار كبري يقبعده يخبر يقبعن فرعان أنا كمان يخبر جن أي سجد لاني كان زجرة أي سجد لاني إذا مخبر بعل حجنا أبنت مريم لكم تبعلوا خدانا مهرتي لكم تبعلوا بعل إذا كنت تايدو مملخ مالت كوي تملخون اللهم مالتي بنحكينا مهرتي لكم بتخرسان تصرحوا ناي مريم لكم بتخرسان ناي ميكائيل لكم كم تجبروا ناي جليلكم كم تجبروا إذا تقللا جاي مالتي أما صحاف قدس كم خنجبر أيف قدرنا نف أخبرهم نمنتاي جن تملخوهم مملخ مالتكم مبعال مالتي بعالت ناي ميكائيل ناي مريم قالت الكاز إذا بعال زبحال مالتي تيوم تعوض تيناتيوم تيوم سئلتات نسول أب سئل خوني أم مثلي أي تسجدوا أي تملخي الوقت الأملاخ إذا تصريو ولا حنت خالقت وقت ملؤلؤ أي تخل أب سئل خوني قال خوني أي تسجدوا أي تملخوا إذا أوتي سرح أوتي مالك سلازي يتم تأذ لهم جلخه تايم يتم سئلتات ناي ماريا ميلكات بيك ناي ماريا ميلكات بلو ناي قليلك إزي مالتي إزي حجي جاي مالتي ديب داون نحكي آتو خوينا نتزروا مالتي ماشي مزاري ومزارو خاني أنا ونكفلت أصل لاني بزعبا زي مالتي تمستزبلكم مخا مستهم تسبتي كم تسكر تفلتي هم صغير كخا جيجا خم تقبل تفلتي فم مالتي أوكي بزعبا خالها بزعبات لما انتغا ازيناي حدا والقسبي زملكت قلقليكم مالتي بزعباتي أب نمتايهم لما انتسي نمتاينا كبر زين هوهم نمتاينا كم تزقبق كبر زين هوهم كوم ديكون زبلت الأملاك سي نتقوميات أبلعو نتقومات حابحبو ديكونن ويكا تصبو قبر ديكونن زبلي إلوكم بزيات سامع معكم لاهم انتايكم من شعور تقبر ملس زنبر خنتاي نيرو إذن ولك أسبي زملكات نحنا كم بتخرسيان أين أمنوا لنا كم أو نين قبرين لكم بتخرسيان كم مجمرة بتخرسيان مالت انتاي مالتي بتخرسيان مالتكم تايدو رأسي مالت رأس نايمن نايتم سعبتي مالت نسخم جن رأس خاكمكم سبكم خجبر كبل كله حجين عملت أبدا جن حريقكم من تاي رجيسكم تحالفوا نسخم رجيسكم حالفكم نافتداس كماي زبالة ناي أقشتي مقبي توهابيكم حتى نسخم جن بين تحالفوا لهم بوامي هن تحالفوا زلهم نتم تقوميات رجيسكم أكان شلو نعوم رجيسكم تحالفوا زلهم تعديمكم مالتي بفليز يسوس كريستوس نتاي قبرنيرو أفتي مزحف قدس نحرم بيبنا مسيركم يسوس كريستوس
عاركي أمنازر نيرو يسوس كريستوس عاركي دخاتات نيرو يسوس كريستوس عاركي انتاي نيرو حوالي نيرو يسوس كريستوس مالتي نابنت كلكم يتم سبعة انتاي دمو which is after ناتنا حبرتسب زلو ولا مالتي يسوس كريستوس كمتي سب زحاسب يكون زحاسب completely قرانا مجديو سب زحاسبون يسوس كريستوس زحاسبون قرانا مجديو مالتي آبنت كبكمي انتاي يقبر نيرو يسوس كريستوس مستن أمانازر عركة خون كله ويكا مستم دخاتات كبلع خلو يسوس كريستوس تقريو كبلع خلو ويكا اتي عمن زرامت زيتين دافسست بنوعات اندات الكيت اندا درزتو متيوم مالتي متيوم بتيوم كالوت سبات انتاي لومم وا ازي سي اتي يسوس كريستوس ديكونن انتاي لو مزا امن زراس انتاي زغبر زلو وي املاخ تباهيلس مزم دخاتات انتاي يغبر نيرو إلى مو مالتي شعو يسوس كريستوس كا انتاي المسيلكم نحكيم تعياتا يدليوم يميلو اوكي ابزي حازن حدي نحكيم سي تعياتا يكونن زدليو تايدا يدليو حمومات يدليو مالتي سلازي يسوس كريستوس نمن يتقطو زبلك اندي نتم وصعات نتم دخومات نتم امانازر يو مالتي نسد راح يكونن مالتي نتا امن مريم مغدلاويت سي مريم مغدلاويت تزي تغاغي مايك تقدح مسكدت كل سب سلازي شادنا زنبره غدن مايك تقدح خلا كمزي قطر مدر غلي اتخير مالتي افت سب زي بلو بطعمي قطر مدري سب زي بلو ريا اتخير مالتي يسوس كريستوس كن نابو ترخيب الله حسبو أو ترخيب الله مالتي حسبو تسب زحاسبو يزبلكم زلو اسم تايم زلوا ازي اسي معت سبو تلوا قال ملا تتامن زرايلهم بتعم سلز زبلوا زحاميوا وي سلز زستنعقوا وي سلز نصلوا قطر مدري سب زير لخلو تخيت نيرا شعيوس كريستوس او صنيحو ماي باستيني لوا شعو يسوس كريستوس كركبلا خلو يتقال استربو بيز قتل جن نمنتاي لازم تصلكم زلخو يسوس كريستوس ندخومات نحاتياتنياتاتيو متيو مالتي سلازي اذا اختردو دليلو يسوس كريستوس نزوم غوبزات ايكونن متيو نسو طرح ايكونن ايلن منيو تي حدا شي مرسي لهم اب تمشوا مرسيعلو من كلتهم عبيت مقدس انتاي لهم تصليهم اتحاده انتاي لهم تصليهم كلتهم مالتي كلتهم عبيت مقدس مسراخبو انتاي لهم تصليهم اتحاده انتاي تصليوا املخو بي انسي حاتياتنيا امو سل حاتياتي قدفلي اذا كل حاتياتي انا خمزي امو بقى سل حاتياتي يقربلني يتصل نيرو مالتي اتحاده انتاي يبل وأملخو بينقع خمزهم حاتياتنياتات اي مغبركاني انا سنبت بتغرسياني مت كمزي قبر صبل موعي يهب انا خمزي انقع خمز حاتياتنياتات كمزس انقع اي مغبركاني لصل نيرو كابزيهم كلتيهم جنسي اينايو حاتياتو زتغدفل وين اسغابير سما نتي بحاتياتو زتامن سب انا حاتياتنيا اندابله نفسو اندامارره نزغابير بحاتياتو اندتامن زصل زنبره نعوي زغابير سميعو مالتي سلازي بزح نجر على بزح نجر على مالتي سب زبلون حسبو السب زبلون إزغابير زحاسبون completely كلتا قرانا مالتي نن بنصار زخدا خلتي قرانا مالتي كلا ابنت كبكمي إزغابير انتايلون حنت بقيع مستقفطو نعا اخد اللي خير حقي حنت بقيع مستقفطو مالتي نعا اخنا دخيده يزبل إزغابير نسو راح يكون كلتا حوات نيرو كل تحوات يكون إنه تحدثي حدا سبعيسي أنا تبغى غير تغستاي بلوني جنت إتي أرسي إتي تبغى غير كحساب قلت أفي إنه لو جن أمس حف قدستين كومي إزبلو مالتي أيرسعني والله لا يرسعني أنت يبل حدا تجاوب نيرو بك خمس مشالو تأفي حجة أفي وكافتي فاميلي دي جلست أفي ومالتي مستأف بك أبحث أتجمالي وكندي جنزبت فيه وكندي بيلو مالتي بدحريو انتاي جيرو مسترخبة جن دحار مستملسة تتعيشو مستملسة جن تتعيش مستملسة زغابير انتاي لو مسيلكم محردي حرد الليلو زغبرلو اليوم كندي محرد غبرلو كندي كمزي بقى بعال تجيرلو طفي زنبره ودخم بلاس كله مالتي
ሰብ ተዝኸውን ግን ሰብ ግን እንታይ ዝብል መሲልኩም ሰብ ሕጂ ንኣብነት ብዚኦም ፕሮቴስታንት ምስላኽበኩም ማለት እዩ ኣብ ፕሮቴስታንት ሕጂ እንታይ ኣሎ መጀመርያ ናፍቲ ቸርች ክእትውካ ከለዉ እንታይ በቃ ይህን ምሂን እዮም ዝብሉካ ከምዚ ኣሎ ንዓይ ገለ እዮም ዝብሉካ ማለት እዩ ድሓር ግን ፎር ኤኒ ሚኒስ ካብኡ ምስ ጠፈለካ ግን ብጣዕሚ እዮም ጃጅ ዝገብሩካ ማለት እዩ እንታይ ገብሩካ ጃጅ ይገብሩካ በቃ ንሕና ኢና ሓጢኣተኛታት በቃ ጠፊኡ ሓጢኡ ሓጢኣተኛ እዩ ደኺሙ ድኻመኛ እዩ ገለገለ ይብሉካ ማለት እዩ እንድሕር ጠፊእካ ካብ ቸርች ገለ እግዚኣብሄር ግን ከምኡ ይኮነን ዝሓስብ እንታይ ኢሉ ነቲ ጥፉእ ወዲ ምስ ተረኸበ እንታይ ይገብረሉ ገንሸል ተሓሪድሉ ማለት እዩ ገንሸል ተሓሪድሉ እዚዩ ኣምላኽና ማለት እዩ ሕጂ ኢን ጀነራል እንታይ ትምሃር ካብዚ እግዚኣብሄር ንሓጣእን እዩ ቀንዲ ዝርከበሎም ማለት እዩ ስለዚ ኣነ ሓጢኣተኛ እየ ንስኻ ቤተክርስትያን ብምምላስካ ዘይኮነ ወይ ኣብ ቤተክርስትያን ሰንበት ብምምላስካ ወይ ከዓ 24 ሰዓት ናይ ዝጸልኻ ኣይኮነን እግዚኣብሄር ኣብ ልብኻ ዘሎ እዩ ዝርኢ ማለት እዩ ኣፍካ እንታይ ይዛረብ ኣይኮነ ኣፍካ ጻባቢቕካ ትጽልዮ ዘይኮነ እግዚኣብሄር ንልብን ኮላሊትን ይምርምር ማለት እዩ ስለዚ ልብኻ እንታይ ትሓስብ ንስኻ ከመይ ኢኻ ትሑት ዲኻ ቅድሚ ኣብ ትሕቲ እግዚኣብሄር ንሰብ ተፍቅር ዲኻ ንሰብ ምሕረት ትገብር ዲኻስ ወይስ ንሰብ ጃጅ ኢኻ ትገብር በቃ መን ከመይ ኢኻ ትብል ማለት እዩ ኣነ በቃ ጻድቕ ኣነ ቤተክርስትያን ይኸይድ ኣነ ጻድቕ በቃ እዚ ግን ቤተክርስትያን ኣይከይድን ድኹም ሓጢኣተኛ ንዓይ ሕጂ ዝብሉን ኣለዉ ንዓይ ሕጂ ካብቶም ጴንጤ እንታይ ይብል መሲልኩም ናብ ኢየሱስ ተመለሲ ኢየሱስ ይመሓር ይብላኒ ኣብኡ ከለኹ ክምልሰልኩም ነቶም ጴንጤ ከምኡ ትብሉኒ ከዓ ማለት እዩ ናብ ኢየሱስ ተመለሲ ኣኽለኪ ኢየሱስ ይመሓሪ ብዘይ ኣምላኽ ገለ ትብሉ ሰባት ኢየሱስ ኣባይ ኣሎ ኣብ ውሽጢ ያሎ እግዚኣብሄር ማለት እዩ ሕጂ ብመንፈስ ኣምላኽ ተመልየ ዝዛረብ ዘለኹ ኢየሱስ ክርስቶስ ምሳይ ኣሎ ኣብ ውሽጢ ያሎ ስለዚ እትዮም ከምኡ ትብሉኒ ዘለኹም ሰባት ንነብስኹም ፍለጡ ኣነ ንዓኹም ኣይኮንኩን ሕጂ እውን ክፈርድ ንነብስኹም ፍለጡ ኣብ ዓይንኻ ዘሎ ጉንዲ ዘይረኣኻ ኣብ ዓይንኻ ኣብኻ ዘሎ ገፈል ኣይትረአ ኣነ ብጭቃን ብሲሚንቶን ዝተለቕለቐ ገዛ ከይደ እንታይ ኢልዋይ ነዚኣሲ ልቕልቕቲ መቃብር ኢልዋ ነዞም ከምዚ ዝብሉ ሰባት ነዞም ንሰባት ዝፈርዱ ሰባት ነዞም በቃ ደኺምካ ኣለኻ በቃ መንፈስ ሓጢኣት ናይ ሓጢኣት መንፈስ ናይ ሸይጣን መንፈስ ወሪድካ ኣሎ ዝብሉካ ሰባት እዚኦም ልቕልቓት መቃብር ኢልዎም እዩ እግዚኣብሄር ማለት እዩ ስለዚ እግዚኣብሄር ትሕት ምባል እዩ ዝፈቱ ኣነ ሓጢኣተኛ እየ ናብ ኢድና ከምዚ ክንገብር ኣለና ኖት ናብ ሰባት ከምዚ ስለዚ ንዑ እዩ ከዓ ኣይትመክሑ ኢልዎ ስለዚ እንታይ ክንገብር ኣለና እቶም ከምኡ ትብሉኒ ሰባት ናብ ኢየሱስ ተመለሱ ዶ ኢየሱስ ይመሓር ገለገለ ትብሉኒ መን እዩ ካብ ኢየሱስ ጠፊኡ ኢለኩም መን እዩ ካብ ኢየሱስ ጠፊኡ ኣነ ምሳኹም ስለዘይሓበርኩ እቲ ብጭቃን ብስሚንቶን ብማይን ገይሮም ዘብዓጥዎ ቤተክርስትያንኩም ናብኡ ስለዘይመጻኹ ድዩ ኢየሱስ ምሳይ ከም ዘየለ ትፈልጡ ዘለኹም ወይ ከምኡ ኮይኑ ዝስምዐኩም ዘሎ በሉ ፍተውፅሉ ኢየሱስ ምሳይ እዩ ኣነ ሓጢኣተኛ የስ ሓጢኣተኛ ብጣዕሚ ሓጢኣተኛ ብሓጢኣተይ ይእመን እየ ስቂለ ኮንኩን ብሓጢኣተይ ዝእመን ምክንያቱ ትርጉም ብሓጢኣትካ ምእማን ዘሎ በረኸት ስለዝፈልጥ ብሓጢኣተይ ክእመኑ ከለኹ እግዚኣብሄር ዘይውዳእ በረኸት የንጀርብበለይ ማለት እዩ ኩሉ ግዜ ከዓ ክፅውዖ ከለኹ ከዓ ይርከበለይ ምክንያቱ እታ ሓጢኣተኛ ሓፍተይ ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ዘላ ሓጢኣተኛ ኣደይ ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ዘላ እቲ ሓጢኣተኛ ኩሎም ቅዱሳት ናይ ቅዱሳን ዘለው ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ብሓጢኣቶም ስለዝተኣመኑ እዩ ዝርከበሎም ነይሩ እግዚኣብሄር ማለት ንዓይ ከዓ ዝተገለፀለይ ምስጢር እዚ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ክቕፅል ኢኹም ኢለ ኣነ ግን ሃይማኖት ትበሃል ቶባ ኢለ ኣሎ ጴንጤ ኦርቶዶክስ ካቶሊክ ገለ ዝበሃል የለን ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ውሽጢ እዩ ዘሎ መንፈሱ ኩሉ ግዜ ምሳይ ዘሎ ኣብ ምድረ በዳ ትኸድኩም ምሳይ ብገለ ተሓለፍኩም ኢሉ ወይ መዝሙር ዳዊት ኣብ ምድረ በዳ ተሓለፍኩም ምሳይ ብሓዊ ተሓለፍኩም ምሳይ ኣብ ጸልማት ተሓለፍኩም ምሳይ ኩሉ ግዜ ምሳይ እዩ ዘሎ ማለት እዩ ናብ ቤተክርስትያን ምሳኹም ስለዘይሓበርኩ ኣምላኽ ምሳይ የለን ከብለኒ ኣይክእልን እዩ ባዕልኹም ኢኹም ሕማቕ ትዘርኡላ ዘለኹም ንነብስኹም ማለት እዩ ስለዚ እዚኣ ትመስል ናተይ መልሲ ማለት እዩ ቴንክ ዩ ሶ ማች ፎር ሊስኒንግ ኤቭሪባዲ ቴንክ ዩ ሶ ማች ሓወይ ናተይ እዚኣ ትመስል እቲ ናተይ ግብረ መልሲ ማለት እዩ ኩሉ ግዜ እንታይ እዩ ናይ ቤተክርስትያን ሰዓብቲ ክንበሃል ከለና ኩሉ ግዜ ትሕትና ክህልወና ኣለዎ ኩሉ ግዜ መጽሓፍ ቅዱስ ትዕቢት ክንብል የብልናን ማለት እዩ ከምኡ ክብለካ እየ ዝደሊ ማለት እዩ ቴንክ ዩ ሶ ማች ፎር ሊስኒንግ ኤቭሪባዲ ፅባሕ ብካልእ ፕሮግራም ክሳብ ዝምለሰኩም በብሰላም ባይ ባይ